هي هاد المسألة اللي تكلمتي عليها ديال 4 سنين. المسألة ديال 4 سنوات راه ماشي ساهل دير 4 سنوات كرئيس في نادي أو تكون مسؤول 4 سنوات وأنت في واحد النادي اللي هو نادي كبير. الفكر اللي جينا فيه اليوم الفكر اللي جينا فيه اليوم احنا كمجموعة، يعني كلمة مجموعة يمكن مازال ما بغاش تدخل عند بعض الإخوان باش يفهموا بأن المجموعة ملي غتنطلق وغتشتغل ومني غيكون عندنا المسائل المؤسساتية من المنخرط ما يبقاش الجمهور ويكون منخرط، ومن الجمهور يكون جمهور، ومن الصحافي يكون صحافي ما يكونش تقني، ومن الوكيل يبقى غا وكيل. واش فهمتي؟ دونك المسألة هي اش غادي نقول لك، إلا هاد التوازنات كلها كانت كاملة ومشات في الطريق اللي بغينا حنا، ما غتعطي إلا النفع لنادي الرجاء الرياضي. لأن ملي تتكلم على 4 سنوات راه خصك تعيش معايا أنا رئيس 4 سنوات، خصك تفهم. راه ساهلة كدوب في الجروب الواتساب، دابا خصك تفهموني، دابا خصكم تعرفوا الواقع. دابا تنقول لك غادي نجيبو سبونسورينغ 20 مليون درهم، راه ماشي ساهلة. ملي غتمشي عند واحد وتبقى تهضر معاه وتطلبو وتهضر معاه وتقدم ليه مشروع تا تسالي كاع كتشوفوا كلكم مشاكل، هذا كيجيك احباط. كتعاود تهز داكشي وتقول لا نعاود نمشي نخدم عاوتاني ونعاود نشتغل. ولكن ملي دير هادشي وتفعل هادشي كامل ديرو ويكون واحد اخر تحت منك خدام كيهدم فيك، فهادي مسألة تتخليك تزيد لقدام. اذا حنا اليوم كاملين كمنخرطين الوضعيه بعدا نفهموها. حنا اليوم في اللقاء قدمنا لكم برنامج، ولكن في اللقاء ديالنا حنا كرئيس غادي نقدموا مشروع اللي غيكون ديال الرجاء، غادي نجيو نلتزموا فيه اخلاقيا معكم. دابا هادي خلاها الاخ الوعود انتخابيه مثلا، ولكن من نجيو للواقع وتولي رئيس خصك تقدم البرنامج اللي الرجاء غتمشي فيه في 10 سنوات. علاش ما نهضروش على 10 سنوات؟ علاش دابا انا ملي غنقول لك الوزيز، واش انا الاكاديمي مني دارت لها الارض وتعطات الفلوس باش تصاوبت، واش انا ديتها معايا؟ راه بقات عند الرجاء. الوزيز ملي تنقول لك اليوم فيه برنامج اننا نخدم، انا الا استطعت في 4 سنوات ولا في 3 سنين غير ندير واحد الاتفاقيه مع الجهه والجماعه ومع شي شركه اللي خاصه مع شي اداره عموميه وصوبت لي ديك المركب الوزيز اللي غيولي يدخل الفلوس، ما نبقاوش نهضروا على الفلوس. هذه راه مساله في حد ذاتها نجاح، وعلى الاقل نقولوا حنا راه خلينا هذه المساله. يمكن حتى واحد ما كيدوي على دينا الدوبلي في 2012، ولكن كيهضر على اكاديميه راه دارت من 2012 ل 2016. اذا هذه المساله هي واقع. حنا مجموعه، حنا جروب كاملين. انا المهم عندي نرسخ عند المنخرط ان المراقبه خصها تكون، وان كل واحد في هاد الناس هما واحد. يكون بودريقه، يكون عادل هاله، يكون عادل باقي، هذاك ماشي مشكل. المهم وانا داكشي اللي تسطر نبقاو غاديين فيه، نبقاو غاديين انا نبقاو غاديين في الاستمراريه. راه ما يمكنش اليوم كتجي رئيس وكتهدم كلشي اللي دار قبل، كتهدمو وكتسالي معاه في اطار ترشيد النفقات. انا راه ما قلتش ترشيد النفقات ما غنديروش الناس تخدم، راه ترشيد النفقات داخله في اطار. انا تنقول لك غير الحكام، انا نقول لك دابا عندك 55 مليون ديال، دابا انا تنهضر معاك اسمع السي نشيط، تنتكلم معاك وهنا عندي راه عندي الارقام وعندي لي الشيفر وعندي اللعابه ديال الفريق الاول بما فيهم اللاعبين اللي غيكونوا معارين. اولا راه مسؤوليه، انا هنا ما جيتش باش نخسر رياضيا وتسييريا وكذا، ما جيتش باش نخسر. انا عندي تحدي، وحنا كلنا عندنا تحدي اننا ننجحوا هذه المرحله. كنحطوا شنو كاين، عندنا 45 لاعب، شحال غادي يبقى في الاخر كذا بيدجي، عندنا 35 مليون ديال الدرهم. هاد 35 مليون ديال الدرهم خصنا نقصوا من اللعابه اللي ما كانش حنا خلي التقني. بعد هذيك المساله ديال التقني هو يجي يحكم فينا ديك الساعه، ما كاينش هادشي، لان التقني دار فينا ما بغى في الرجاء في هاد 3 سنين ولا 4 سنين.
تقني يجي يخدم داكشي اللي غنعطيو حنا، وهو يخدم الجانب التقني ديالو. هبطنا ل 27 مليون ديال الدرهم، 27 مليون درهم، 2 المليار و700. وقلنا شحال بقات لنا على 10 مليون درهم، قلنا بان هذاك المليار اللي غيبقى هو حجم الانتدابات اللي غادي يدير الفريق، او حجم التعاقدات اللي غيدير الفريق في هذا الموسم، وسطرناها. وقلنا بان البيدجي ديال الفريق الاول ديال الستاف تكنيك خصو ما يفوتش 480 مليون. خصكم تعرفوها الاخوان، وسبعه الناس في الستاف، 7 الصاليرات من غير المدرب الاول، ما كندويش عليه. بالمناسبه المدرب واقيلا الاول عنده شي عمليه جراحيه ديال القلب، وقيلا تصاب شي وعكه صحيه، نتمنى له الشفاء العاجل. المهم المدرب منذر الكبير، نسينا ما قلناش قبل، راه كاينين معاه 7 ديال الناس، 7 ديال لي صالير، 7 ديال الكراوات، يعني 7 ديال الكراوات، 7 ديال الصاليرات، 7 ديال الطوموبيلات. دونك هاد المساله خصكم تفهموها. دابا هادي غنقولوها واش ترشيد النفقات ولا الحكامه، ما هي ترشيد النفقات، هادي داخله في اطار الحكامه. دونك حنا راه عارفين وعارفين فين غاديين. نتمناو منكم نتوما كمنخرطين على انكم تشدوا يد المساعده وتعاونونا في هادشي اللي غنمشيو فيه.